السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ورجعت لكم في فيديو جديد. عاملين ايه؟ احلى شبيحه في الدنيا. انا ورجعت لكم بسرعه وما تاخرتش عليكم، يا رب تكونوا بخير. ويلا بينا نشوف الانترو مع بعض بسرعه. ورجعت لكم في فيديو جديد. عاملين ايه؟ احلى شبيحه. فيديو النهارده عن حاجه كده شاور نزلها امبارح واول امبارح، بتتكلم عن الناس بقى سرقت الفيلا وحوارات كده حصلت قبل كده معاه برضه. بس احنا عايزين نتاكد هل الحوار اللي هو بيعمله ده فيك ولا مش فيك. تعالوا مع بعض كده نشوف شاور اول فيديو نزله لما تصور للناس اللي بيقول عليهم عصابه وسرقت الفيلا بتاعته، وتاني فيديو برضه لما صوروا وجاله تهديد لما عاقب صحابه بالغلط. يلا بينا نشوف كده الفيديوهين مع بعض ونشوف لقطات منهم مهمه جدا لاحظتها وانا بتفرج على الفيديو. يلا بينا نشوف اللقطات دي مع بعض. طب يا جدعان احنا نمسك في النقطه دي برضو، ده كده اول الفيديو مع بعض. هو بيقول لك ايه؟ احنا عرفنا ان هو والتيم بتاعه في اجازه. سوري يا جماعه. هو بيقول ايه؟ ان هم عرفوا ان هو التيم بتاعه في اجازه. اولا عندنا هنا، انت عرفت منين ان هم في اجازه او مش موجودين في الفيلا؟ ده اولا. ثانيا يعني انت من شويه كنت بتقولي انت عارف ان هم مش موجودين وراحوا طنطا في اجازه. يعني بص هنا بيقول لك برضه هنتاكد في حد جوه موجود ولا لا. حد جوه موجودين ولا لا؟ ده حاجه تبين لك ان هو حوار ايه، ارتجل وخلاص او اهبد وخلاص او قول اي كلام في اي علام زي ما بيقولوا كده. فاللي هو برضه ايه، حاجات برضه لازم نمسك فيها. بس بقى يا زميلي انا عايزك تقف لي هنا بقى دقيقه واحده. معلش انا عارف طبعا ان انت معاك كاميرا وواحد ماسك الكاميرا والكلام دوت والشغل ده، بس انا عندي سؤال. انت ازاي خدت الفيديو بتاع كاميرات المراقبه حطيتها؟ ازاي حطيتها في الفيديو؟ ازاي خدت التسجيل بتاع كاميرات المراقبه حطيتها في الفيديو؟ ازاي؟ دي برضو حاجه هتجنن. يعني انت دلوقتي واحد سرقت القناه زي ما مكتوب في العنوان، سرقت القناه وبتاع، ازاي خدت التسجيل بتاع كاميرات المراقبه حطيتها في الفيديو؟ وطبعا كاميرات المراقبه دي كلنا عارفين ان هي بتبقى على السيستم بتاع الموبايل بتاع شاور او بتاع حد بتاع صاحب المكان عامه يعني، بس هو صاحب المكان شاور، فاللي هو بيبقى على السيستم بتاع الموبايل. ازاي بقى خد التسجيل ده من على السيستم اللي على موبايله حطها في الفيديو؟ طب يلا نكمل الفيديو برضو ونشوف يعني تفاصيل اكتر ونشوف ايه اللي هيحصل بعد كده. معلش يا جماعه انا لاحظت حاجه كده في اول الفيديو، تعالى نعيدها تاني. معلش انا اسف. يعني النقطه اللي رجعت عشانها هي ان هم طلعوا على الباب وعدوا. يعني شاور عامل مش هو اللي عامل، يعني في حاجه من فوق الباب كده مغطيه على الطرقه بتاعت الفيلا ومدخله على البلكونه. تمام؟ يعني المفروض انت اكيد يا شاور قبل ما تمشي بتكون قافل البلكونه كويس، ازاز البلكونه كويس، لانك عارف ان ممكن اي حد يطلع على البوابه ويعدي. يعني الحوار سهل جدا. انا شايف ان الموضوع سهل جدا ان اي عيل صغير يقدر يطلع على الباب ويعدي الحته اللي هم طلعوا منها وينزلوا البلكونه. فاكيد شاور قافل البلكونه كويس. اي شخصيه طبيعيه ممكن يقفل، يعني لازم يعمل كده. اي عقل طبيعي يعمل كده. انا عارف طبعا واحد هيجي يقول لي طب ما هو في امن وهو يعني هو متامن وعارف ان في امن ومش عارف ايه. يا عم انا بقول لك افترض، مش لازم. يعني انا بقول لك يعني اي حد طبيعي بيعمل كده. افترض عيل صغير يا عم مثلا طلع على البوابه عمل اي حاجه، ما هو الامن برضو بيبقاش شاغل دماغه بالحوار ده. فما علينا برضو هنعدي الموقف ده. يلا نكمل بقيه الفيديو بعدين. هنا انا شايف ان هم مالوا كيس من المرش ورموه في الميه. ما شفتش ان هم خدوا حاجه. حتى لو لاحظنا برضو كده هنا لما خدوا الكيس ومشيوا، يعني لقينا كل حاجه مرميه زي ما كانت. يعني حتى المرش مكانه في البتاع بتاعه اللي هو محطوط فيه ده زي ما هو خدوا كيس ورموه في الميه بس. تمام؟ عشان برضو في الفيديو التاني اللي عمله شاور قال ان في حاجه اتسرقت، يعني في مرشات اتاخدت. انا شايف ان مفيش مرشات اتاخدت، هم عملوا كيس ورموه في الميه بس، مفيش حاجه اتاخدت في الفيديو. فهنشوف برضو الفيديو التاني وهنشوف برضو نكمل الفيديو ده الاول. نكمل ده ونخش في التاني. يلا بينا. بصوا يا جدعان بقى، انا عايزكم تركزوا قوي في تفاصيل الحته دي. تمام؟ الحته دي بالذات اللي انا يعني لمحتها قوي قوي، وانتوا اكيد عرفتوا مين دول كده. خلاص انا شخصيا انا عرفت مين دول. انا بص انا معلم لكم دلوقتي على الحته اللي انا مركز عليها، وطبعا مع جسم الشخص التاني ده جسمه طبعا باين، فاللي هو انتوا اكيد عارفين مين دول. ما علينا. بصوا احفظوا الحته دي جدا، احفظوها نظريا، وبرضو لما يجي الفيديو التاني هجيب لكم الحتتين جنب بعض وهقول لكم مين ده. يلا بينا نكمل الاول.
بص بقى هنا في حاجه بقى انا مش عارفها. يعني انت واحد حرامي وبتصور فيديو عايز تفضحه، تمام؟ عايز تفضحه، اول حاجه لقيت القناه بتاعته شغاله، اول حاجه هتيجي في دماغ حرامي يعني مثلا يخش على الاحصائيات بتاعته، يسرق مثلا الادسنس بتاعه اللي مليان ملايين. ما طب مش هسرق مثلا كام قرش، انا لقيت الشانل بتاعه شغال فهسرق مثلا الرقم السري بتاع الحواله، هاخد فلوس، هاخد مش عارف ايه، هفضحه مثلا بياخد كام. ما انا عايز اذيه بقى، انا عايز اذيه، مش هاذيه في كام قرش رميتهم في الميه. ده لو دماغ واحد حرامي برضه، فاهمين؟ وحاجه تاني برضه بيقول لك هيمنتج الفيديو وينزله دلوقتي، يعني هيمنتج الفيديو وينزله دلوقتي. وده يوتيوبر مشهور، انا مش عارف فتحوا جهازه ازاي اصلا. يعني انت يوتيوبر مشهور، جهازك مليان حاجات وقنواتك اللي فيها ملايين الحاجات ومخلياك غني كده، فطبيعي انت عامل لجهازك باسورد. فازاي فتحوا جهازك بالسهوله دي؟ هتقول لي انا ضامن الناس اللي معايا في البيت ومش عارف ايه. برضه اي يوتيوبر بيعمل مثلا باسورد لجهازه، باسورد لحاجاته. انا شخصيا عامل باسورد لجهازي، فاللي هو انا مش عارف. ما علينا، برضه مش هنهبط في الحته دي عشان ممكن برضه نكون بنهبط فيها، تمام؟ احنا مش هنهبط في الحته دي، احنا هنهبط في حكايه ان هو هيكلمه وهيقعد يمنتج الفيديو اللي هو اساسا بيقعد 3 ايام مونتاج وبيقعد بتاع نص يوم يترفع على اليوتيوب اصلا لوحده. فهو هيمنتج الفيديو في ساعتها ويرفعه في ساعتها وهو بيكلمه، تمام؟ شوفوا الحته دي برضو، هنشوف انتوا وشوفوا رد فعلكم ايه. طب يا جماعه هنا في بدايه الفيديو اديكوا شفتوا بدايه الفيديو عباره عن ايه؟ عباره ان هم داخلين الفيلا وبيجروا بيسيبوا شنطهم وجري. طب الكاميرا اللي اتحطت وجاهزه للزاويه اللي هم داخلين منها وجاهزه للتصوير دي، مين حطها ومين جهزها؟ اوكي، فدي برضو حاجه مبدئيه تبين لكم يعني مين جهز الكاميرا دي عشان تصور. وبرضو هنا برضو لما دخلوا البيت اهو في كاميرا برضو متعلقه، هي دي مش كاميرا مراقبه، دي كاميرا عاديه. ففي كاميرا متعلقه ايه وجاهزه للزاويه برضو وبتصور. وفي الفيديو اللي فات لو لاحظنا، يعني انتوا فاهمين اقصد ايه؟ يعني الكاميرا التانية جاهزه للتصوير برضو. ما تقوليش بقى ان هو حاطط كاميرات في الفيلا وسايبها شغاله 24 ساعه، مش معقوله يعني. فين يا عم؟ انت عبيط يا عم، اسهل منك الشركات ليه يا عم؟ بصوا يا جماعه، انا دي اكتر زاويه حاولت اجيبها لكم، تمام؟ دي اكتر زاويه حاولت اجيبها لكم، بس حاولوا كده تركزوا معايا. خدود مين دي؟ الخدود دي بتاعت مين؟ مش نفس الخدود اللي احنا شفناها من شويه؟ ايه رايكم؟ تفتكروا؟ انا مش ههبط، انا هسيبكم انتوا تقولوا هي نفس الخدود فعلا ولا لا. بس انا شايف ان الفرق بينهم مش كبير، وان انا شايف ان هي الخدود بنسبه 90% سكه، او انا كنت عايز اقول 100% بس انا مش عايز اهبط اقول هو. بس شوفوا انتوا بقى، قولوا انتوا بقى هو فعلا ولا لا. الحته الاخيره بقى اللي انا عايز احطها عشان ابين ان الفيديو فيك، بس انا طبعا مش عايز اقول فيك عشان ما بقاش وحش، وانا بحب شاور طبعا ومش عايز ابين للفانز بتاعه ان هو بيعمل حاجات فيك. لا انا بجد ما اعرفش وانا بهبط ده كله، انا بس طالع اديكوا رايكم وابين حاجات بس معاكم وانتوا تقولوا هل ده فيك فعلا ولا لا، تمام؟ فالحاجه الاخيره بقى في اخر الفيديو لما فكوهم. خلاص استنى كده. امتى انت هنا يا احمد شاور اللي بتصور الفيديو ده دلوقتي، مش الحراميه، اوكي؟ فليه متخن صوت الحراميه من التليفون؟ ليه متخنه؟ ما انت اللي بتمنتج. صوت الحراميه كان تخين من المونتاج في الفيديو اللي فات، انت هنا ليه متخنه؟ حتى لو هتلاحظوا يعني يعني انتوا لو مش عارفين يعني ايه صوت تخين وصوت رفيع في المونتاج هوريكم دلوقتي. طب ما توريني نفسك كده. خلاص استنى كده. امتى لاحظتوا الحته دي لما تخن صوته، لما كان التاني بيتكلم مرضيش يبين صوته. ما انت بايدك تظهر صوته وصوته هيبان من صوته. فليه انت مش عايز تظهر صوته؟ متخن صوته ليه؟ عشان احنا ما نعرفش هو مين من صوته، اوكي؟ ده كل حاجه انا كنت عايز اوريها لكم، وكل حاجه انا عايز اوضحها لكم. انا ما اعرفش فيك ولا مش فيك، بس دي حاجه بتاعت ربنا والله اعلم بيها. فانتوا بقى قولوا هو ده فعلا فيك ولا هو قصده ايه، ولا الحوار فعلا هزار من صحابه او ايه اللي بيحصل. فانتوا شوفوا اللي حصل او اللي انا قلته ده، وانتوا لاحظوا برضو الحاجات اللي حصلت في الكومنتات. اكتبوا لي في الكومنتات انتوا لاحظتوا ايه اكتر مني، او انا كلامي صح او غلط، او مثلا لو انا مثلا قلت معلومه غلط ممكن انتوا تصححوها لي. ده كله هستناه منكم في الكومنتات تقولوا لي انا فعلا كنت صح ولا غلط. ده اللي انا شفته بوجهه نظري، مستني منكم انتوا رد فعلكم في اللي انا شفته ده صح ولا غلط في الكومنتات.
بس كده يا جماعه، ويا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. طبعا ما بطلبش منكم ولا لايك ولا سبسكرايب في اول الفيديو، انا بطلبه في اخر الفيديو للناس الجدعان اللي بتتفرج على الفيديو للاخر. طالما انت وصلت للحظه دي اكيد الفيديو عجبك واكيد المحتوى عجبك، فبجد لو الفيديو عجبك اعمل لايك وسبسكرايب في القناه، وانا هنتظر منك الكومنت اللي تقول لي فعلا انا كلامي صح ولا غلط. بس انا مش عايز حاجات اكتر من كده، وانا مش بنتقد عمر شاور ولا بنتقد اي حد، انا بس طالع يعني ادي وجهه نظري في اللي حصل في عمر شاور. ده وجهه نظر انا في الموقف اللي حاصل دلوقتي في عمر شاور. بس يا جماعه شكرا جدا للمشاهده، اشوفكم الفيديو الجاي، سلام. حاولوا تحبطوني برضو مش هتوقفوني، مسكوا ما تسيبوني، من دماغكم شيلوني، اسأل صاحبك اسأله، تيجي قدامي تفشلوا. حاولوا تحبطوني برضو مش هتوقفوني. ربك بيريد، حب الناس بيزيد، شكلك ما جيتش